السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في قناة شهيوات أم البنين. اليوم إن شاء الله غادي نبينو كيفاش نحضروا وجبة غداء متكاملة. نبدا لتحضير هذه الوجبة نحتاجو إلى هذا الخضار اللي كتشوفوا. إذن واحد الدنجانة نوضعوها في الماء ونوضع معها جوج فصوص ديال الثوم مقطعين، إلا بغينا نقطعوهم وإلا بغينا نخليوهم مجموعين. اذا نوضعوها في قاميله ونسدو عليها نوضعوها فوق النار حتى تسلق. وفي القاميله الثانيه غادي نوضعو جوج ديال البطاطات وربعه ديال الخيزوات وقد اللي بغينا باش نحضرو الشلاضه ديال الخضار. اذا من بعد ما وضعنا الخضر تسلق غادي نحضرو اللحم ديال الدجاج. اذا الصدر ديال الدجاج بهذا القوام اللي كتشوفوا. اذا باش نحضروه نحتاجو الى بصله مقطعه قطع كبيره وبشكل طويل، وشويه ديال القزبر والمعدنوس مخلطين. اذا هانتوما كتشوفوا. اذا نوضعوهم في مقلاة ونوضعو 3 ديال الفصوص ديال الثوم معاهم، ومن بعد غادي نوضعو التوابل. اذا شويه ديال الكمون وشويه ديال الخرقوم البلدي وشويه ديال الملحه. اذا اللي كفينا الملحه. من بعد كنوضعو هذيك المقلاة فوق النار ونحركوها مزيان، ومن بعد في الاخر بعد ما نحركوها مزيان نوضعو فيها اللحم ديال الصدر ديال الدجاج. اذا كنوضعو تقريبا زلافه ديال اللحم او قريبه تكون زلافه. من بعد كنسدو عليها شويه فوق النار، نسدو هذيك المقلاة باي غطايه ونحركوها. نحركو هذاك اللحم ديال الدجاج، الصدر ديال الدجاج باش يتحرك مزيان مع ديك المكونات اللي وضعنا في المقلاة. اذا كما كتشاهدوا. اذا كنحركو مزيان. من بعد ما نحركو مزيان غادي نغطيوه واحد شويه ونعاودو عاوتاني نرجعو ليه. اذا نعاودو عاوتاني نحركوه مره اخرى باش يتحرك مزيان مع المكونات وما يشدش في التحت ديال المقلاة. اذا بعد ما حركناه نضيفو ليه واحد الحبه ديال المطيشه صغيره ما تكونش كبيره بزاف، وفلفله حاره وواحد المرص ديال الحامض، ونغطيو عاوتاني هذيك المقلاة تطيب. اذا نغطيوها ونخليوها واحد المده ونعاودو عاوتاني نرجعو نحركوها ونضيفو ليها واحد الكاس ديال الماء صغير ديال الشاي. اذا كاس صغير فقط من الماء، نعاودو نحركوها. اذا هانتوما كتشوفوا بهذه الطريقه دائما. ومن بعد غادي نضيف واحد شويه ديال القرفه حيت ما درناهاش في الاول. اذا نضيفوها في الاخر ونحركوها في المقلاة. اذا غادي نغطيوها طبخ مع في المقلاة شويه مع اللحم ديال الصدر ديال الدجاج ومع هذيك المكونات كلها، ونمشيو نرجعو عاوتاني لعند الخضر. اذا غادي نهزو هذيك من القاميله هذيك الدنجانه ملي تسلقات حيت ما كيتعطلش الدنجان، داكشي علاش عزلناه ثم انه كيعطي واحد اللون اسود شويه، داكشي علاش ما وضعناش مع الخضر. اذا وضعناه في قاميله خاصه ووضعنا معاه تقريبا 2 فصوص او 3 ديال الثوم. اذا قلت لي بغينا حنا نوضعوه معاه. اذا من بعد ما هزيناه ننتقلوا للقاميله الثانيه، ومن بعد ما هزينا البطاطا نوضعوا القزبر في القاميله الاولى باش يطيب هذاك البخار ديال الماء ديال الخضر. اذا نطيبوه يطيب غير واحد شويه مع في البخار ديال الماء ديال الخضر. ومن بعد غادي نحيدوه من القاميله ونقطعوه
كما كتشوفوا. اذا هذا القزبور غادي نحتاجو ليه نوضعوه الشلاضه ديال الدنجان وديال البطاطا وديال خيزو. اذا كنقسموه على ثلاث قسمات. اذا غنخليو كل شويه غادي نوضعوه لواحد النوع من الشلاضه مع مكونات اخرى. اذا غادي تشاهدوا هذا الشيء اللي كنقولوا، غادي تشوفوا ان شاء الله الاشياء اللي غادي نحضروا. اذا دابا نقطعوا القزبور مزيان باش يكون رقيق، نقطعوه نعاودوا ليه عده مرات ونخلطوه مزيان. شوفوا الا كانت فيه شي حاجه كبيره، شي قطعه كبيره، نعاودوا عاوتاني نقطعوه. اذا بعد ما قطعنا القزبور نوضعوه في طبسيل. اذا غادي نقسموه على 3 قلنا ديال المرات. اذا غادي نوضعوه في طبسيل ونوضعوه نكبو عليه زيت الزيتون. ثم غادي نوضعوا التوابل. اذا شويه ديال الملحه، اذا اللي كفينا ديال الملحه، وشويه ديال الكمون، وشويه ديال الخرقوم البلدي او الزعفران البلدي. اذا نحركوا هذيك المكونات من بعد ما خويناها كلها في الطبسيل. اذا نضيفوا عليها كذلك الثوم. اذا ماشي كلشي غادي نديروا ليه الثوم، هاد الثوم غادي نديروه الشلاضه ديال الدنجان. اذا الدنجانه بوحدها، علاش غادي نديروا الثوم مع القزبور والكمون والملحه وزيت الزيتون. اذا غادي نخلطوا غير واحد شويه باش نصايبوا هذيك الدنجانه. اذا وضعنا غير دنجانه واحده كبيره تكفي. الا بغينا نوضعوا اكثر يمكن لينا نضيفوا دنجانه اخرى واكثر حسب الاشخاص الذين ستقدم لهم الوجبه. اذا بعد ما خلطناهم غادي نجيبوا هذيك الدنجانه اللي كنا سلقناها. اذا كنسلقوها ونحاولوا نحافظوا على الشكل ديالها. من بعد غادي نشرحوها بهذه الطريقه اللي كتشوفوا، كنقطعوها وفي نفس الوقت تبقى مجموعه. اذا كنقطعوها من واحد الواجهه فقط ومن الواجهه الاخرى نخليوها مجموعه. اذا علاش نقطعوها بهذا الشكل؟ لاننا غادي نعمروا هذيك البلايص اللي قمنا بتشريحها، غادي نعمروها بهذيك المواد اللي خلطنا كلها. اذا هانتوما كتشوفوا الطريقه باش نعمروها. اذا نهزو ملعقه ونبقاو نهزو شويه بشويه ونوضعوها في هذيك البلايص اللي شرحنا. اذا قلنا كنخلطوا 2 او 3 فصوص ديال الثوم وشويه ديال القزبور والمعدنوس وشويه ديال الكمون وشويه ديال الخرقوم البلدي مع زيت الزيتون. اذا كنوضعوه في هذيك الاماكن اللي حلينا او قمنا بتشريحها، وفي نفس الوقت كنخليو داك الشكل ديال الدنجانه مجموعه باش تكون محافظه على الشكل ديالها من حيث المنظر. اذا بعد ما صايبناها نوضعوها في واحد الصحن خاص. اذا اللي يكفينا الدنجانه واحده. اذا صحن صغير شيئا ما. اذا بعد ما صايبنا الشلاضه ديال الدنجان غادي نتحولوا لشيء اخر. غادي نحيدوا هذاك الخبز اللي كنا طيبناه في الماء كنا سلقناه، نوضعوه في صحن باش يبرد شويه، بينما نحضروا البطاطس. اذا البطاطا البطاطا ما خليناهاش تسلق مزيان مع خيزو. اذا غير طابت شويه حيدناها حيت هي كطيب بالزربه ما كتعطلش في الطياب. اذا غير تسلقات وحيدناها وخلينا خيزو يبقى يتسلق من بعد ما حيدنا البطاطا. اذا بعد ما حيدناها وحطيناها حتى بردت، اذا غادي كنقشروها كما كتشاهدوا. وحده راه قشرناها، راه شفتوها، راه وضعناها في الصحن. غنقشروا عاوتاني البطاطا
جوج بطاطات فقط كبارات تكفينا لتحضير القدر اللي بغينا، ويمكن لينا نزيدو كتر. اذا بعد ما قشرناها كنقطعوها بشكل طويل، قطع طويله بهذا الشكل دائما اللي كتشوفوا. اذا من بعد غادي نقطعوها عاوتاني هاد الاشكال اللي نقطعوها عاوتاني بشكل طويل، ومن بعد غادي نقطعوها على شكل مربعات، اذا باش تعطينا اشكال مربعه. اذا هانتوما كتشوفوا كنقطعوها بهذه الطريقه. اذا كنقطعوا شويه بشويه وكنوضعوها في الصحن. اذا غادي نقطعوا بنفس الطريقه حتى نكملوا التقطاع ديالنا بالنسبه للبطاطا. اذا دائما هانتوما كتشوفوا هاد الطريقه باش نقطعوها باش يكون المنظر ديالها احسن. اذا قطع صغيره مربعه باش تعطينا منظر جميل ملي نخلطوها مع المكونات ونوضعوها في الصحن. اذا دابا في هذاك الصحن خلطنا دائما شويه ديال القزبر المعدنوس اللي كنا سلقنا في الماء ديال الخضار، او كنا مررناه في الماء ديال الخضار مع زيت الزيتون والكمون والملحه. اذا كنخلطوهم. دابا نخلطوا البطاطا مع هذيك المكونات تنخلطوها مزيان. اذا بهذه الطريقه اللي كتشاهدوا. اذا هانتوما كتشوفوا اذا نخلطوها مزيان، نحركوها مزيان بهذه الطريقه حتى تخلط مزيان مع هذيك المكونات، وكيجي المذاق ديالها زوين بزاف. اذا نحركو حتى تخلط بطريقه جيده. دائما كنبقاو نحركوها مزيان عده مرات حتى نشوفوها تخلطات مزيان. من بعد غادي نوضعوها في واحد الصحن. اذا نوضعوها في واحد الجانب من الصحن. اذا عندنا هذا الطبسيل كبير شويه اللي يكفينا باش نوضعو فيه جوج الانواع. اذا غادي نوضعوها في واحد الجانب، والجانب الاخر غادي نخليو نوضعو فيه شلاضه ديال الخيزو او ديال الجزر. اذا بلا ما نخلطوها كنوضعو كل نوع في جانب باش يعني اللي بغى شي نوع ياكل النوع اللي بغى. اذا اللي بغى الشلاضه ديال الخضار يستعملها، ولا بغى ديال الجزر او ديال الخيزو يمكن ليه ياكلها كذلك بوحدها. اذا حسب الاشخاص. اذا بعد ما صايبنا الشلاضه ديال البطاطس دابا نتحولوا للشلاضه ديال خيزو. بعد ما بطبيعه الحال خيزو سلقناه حتى قشرناه. اذا قشرناه لانه هو كيحافظ على الشكل ديالو في الماء، وطبيعه الحال هاد الخضر اللي سلقنا ما نخليوهاش تسلق اكثر من اللازم. اذا نسلقوها غير في القياس باش تكون محافظه على الشكل ديالها. اذا من بعد غادي نقطعوا خيزو بهذه الطريقه دائما كذلك بشكل مربعات صغيره دائما بنفس الشكل. من بعد ما حيدنا ليه العرق. نعم اذا بغينا نقطعوا العرق كذلك يمكن لينا نوضعوه كذلك اذا ما كانش داك العرق يعني قازح. اذا كان يمكن نستعملوه يمكن لينا نستعملوه، ولكن انا فقط زولته هنا. اذا حيدته فقط يمكن لينا نستعملوه هو كذلك مفيد في الاستعمال. اذا
دائما نقطعو حتى نكملو العدد اللي عندنا، ونكملو هذاك الخيز اللي سلقنا. وغادي نمرو كذلك في نفس المواد، اذا شويه ديال القزبر والمعدنوس طايب، اذا اللي مررناه من الماء الخضر اللي سخون بزاف او غالي، مع شويه ديال الكمون وشويه ديال الملحه وزيت العود. اذا هانتوما كتشوفوا دائما كنحركو بنفس الطريقه، اذا كنحركو مزيان حتى هذيك المكونات كلها اللي عندنا اللي خلطنا تختلط معاه مزيان، اذا باش تعطي فيه المذاق ويكون عنده مذاق لذيذ. اذا هاد الشلاضه كلها اللي صايبنا نوضعوها في الثلاجه باش تبرد، خصوصا يعني في ايام الحراره باش تكون بارده ما تكونش سخونه. اذا بعد ما صايبنا الخيزو اذا نوضعوه في الجانب الاخر من الصحن، اذا داك الجانب اللي تركنا نوضعوه فيه كذلك. اذا هانتوما كتشوفوا، اذا دابا الصحن عندنا فيه جوج الانواع، دابا واحد جانب فيه البطاطا وواحد جانب فيه خيزو. يمكن لينا نقدموها في جوج صحون الا بغينا. اذا بعد ما انتهينا منها نوضعوها في الثلاجه، اذا نوضعوا الدنجان في الثلاجه ونوضعوا البطاطا وخيزو كذلك في الثلاجه، وننتقلوا لنوع اخر وهي الشلاضه ديال الفلفله والبصله ومطيشه مع الشوفان. اذا هاد الفلفله ما نستعملوها حتى نحرقوها فوق النار، اذا تقريبا كتكون بحال الا طايبه. اذا كنحرقوها فوق النار ونقشروها ونغسلوها مزيان، نحيدو ليها الزريعه وهذيك البذور اللي كتكون فيها في الداخل. من بعد كنقطعوها عاوتاني اشكال على بهذه الطريقه، اشكال طويله، ومن بعد كنقطعوا هذيك الاشكال على طريقه اشكال مربعه. اذا كنقطعوها كذلك مربعه هي الاخرى بنفس الطريقه باش قطعنا الخضر السابقه. اذا هانتوما كتشوفوا دائما بنفس الطريقه بعد ما قطعناها اشكال طويله كنقطعوها دابا على طريق مربعات، اذا اشكال مربعه. اذا بعد ما قطعنا الفلفله دابا نقطعو عاوتاني مطيشه، اذا 3 حبات ديال المطيشه، ويمكن لينا نزيدو حسب العدد المطلوب. اذا يمكن لينا نزيدو على هاد الحبات ديال المطيشه. اذا بالنسبه لي انا هنا وضعت 3 فقط، يمكن نضيفو كذلك في الفلفل مطيشه. اذا كنحيدو ليها الزريعه من الداخل وهذيك البذور ديال المطيشه باش ما تعطيناش مذاق حامض. اذا كنقطعوها كذلك على طريق اشكال مربعه، اذا كذلك هي الاخرى نقطعوها بشكل مربعات صغيره بنفس الطريقه باش قطعنا الفلفل. اذا دائما نقطعوه هانتوما كتشوفوا، وهذاك الوسط ديال المطيشه اللي كيكون قاصح شويه كنخليه ونزولوه، يعني ما نستعملوش. هانتوما كتشوفوا راه دابا غادي نحيدوه، اذا ما نستعملوش كنستعملو فقط الجوانب ديالو، كنحيدو الاشياء اللي ما بغيناهاش، ثم نحيدو هذاك الداخل ديال المطيشه كذلك كنقطعوها باشكال طويله، ومن بعد كنقطعوا هذيك الاشكال مربعه بهذه الطريقه دائما.
إذا البصل كما كتشوفوا، البصل راه عندنا شلضناه من قبل. إذا كنقطعوا البصل بطريقه هاد الطريقه. إذا يكون تقطيعات صغيره، يعني كنقولوا بصله مشلضه. إذا بعد ما قطعنا الكل كنجمعوا جميع المكونات في الصحن. إذا الفلفل والطماطم أو مطيشة ثم البصل، ونفرغوا عليها شوية ديال زيت الزيتون، ونوضعوا عليها شوية ديال الملحة وشوية ديال الكمون، ثم نخلطوا جميع المكونات. إذا دائما بهذه الطريقة اللي كتشوفوا. إذن بعد ما نخلطوا الجميع نضيف ليها شويه ديال الخل. الخل كيعطي فيها مذاق زوين مع زيت الزيتون والكمون والمكونات اللي وضعناها كلها. إذن كنحركوا كذلك المكونات مزيان باش تختلط. هانتوما كتشوفوا دائما بهذه الطريقه. ومن بعد غادي نضيفوا ليها شويه ديال الشوفان من الفوق. اذا كنخليه واحد شويه في الاعلى ديال الصحن او ديال التبصيل، كنوضعوه في الاعلى. اذا يمكن لينا نوضعوه هكاك بالصوص، لان اللي بغى يستعملوه في الاكل يمكن يخلطوا مع الشلاضه وياكلوا هكاك. اذا بعد ما وضعنا الشلاضه ديال الفلفل البصل المطيشه، نوضعوها كذلك في الثلاجه باش تبرد، وننتقلوا لشيء اخر، وهو هذاك الصدر ديال الدجاج اللي كنا حضرناه. غادي نخويوه في صحن باش نقدموه للاكل. اذا الصدر ديال الدجاج طيبناه كما شفتوا مع البصل وشويه ديال القزبر والمعدنوس مخلطين، ووضعنا ليه شويه ديال الكمون والملحه وزيت للسيور، ويمكن نضيفوا معاه شويه ديال زيت العود وشويه جوج فصوص او 3 ديال الثومه، وواحد الحبه ديال مطيشه، وواحد المرصو ديال الحامض من الاعلى، وفلفله واحده حاره او حسب ما نريد. اذا هذه وجبه غداء اللي حصلنا عليها. اذا وجبه اقتصاديه في متناول الجميع، لا تكلف شيء. اذا ليست وجبه يعني باهظة الثمن. اذا وجبه اقتصاديه في متناول الجميع. أتمنى لكم شهية طيبة للجميع، وإلى اللقاء مع وجبة أخرى أو في فرصة أخرى إن شاء الله.